عمو، شبيك صافن؟ هلا يفرح يصير ليوسف. خطية، دخل مليون وسوينا له مفاجأة. هسه شرد من عندك؟ تروح تجيب يوسف بدون ما يدري ولا يحس. يمي. ألف مبروك أبو الأسو، والله تستاهل. والله يا خالو انت تستاهل هاي الهدايا لان وصلتني لهذا الرقم. والله ما حد يستاهلها غيرك. على راس خالي. شوف اخي، هاي سوالف بنات، عود اعطيها لماما. واخيرا راح اخلص من ذاك تليفوني، احطه على الشحن، اقعد الصبح القاه واري من بطارية منفوخه. شلون والله ما متعود على الهدايا، حتى ما اعرف افلها. بسم الله. طف البلاس ما طب طمر ورا بدوام. انا ما ادري، بس قل لي شوقت تكبر وتعقل، اللي بكبرك صاروا اجداد. تدري لو ذال المليون اجيبهم كلهم اخليهم يتفلون عليك، ما يبرد قلبه على هاي الدك الناقصة. شو المفاجاة الخائسه؟ oh my God يا boy.